هذه من الذ الكيكات ديال الليمون اللي تقدروا ديروا وغير بيضة وحده. غادي تحتاجوا جوج ديال الليمونات اللي غادي تغسلوهم مزيان. انا هنا استعملت بيكربونات الصوديوم والخل والماء سخون. Après غادي ناخذ le zeste ديال ليمونه وحده، ونفس داك الليمونه غادي ناخذ حتى العصير ديالها. الليمونه الثانية غادي نقطعها en rondelles، وغادي نبلاصيها في ال moule اللي غادي ندير فيه جوج معالق ديال السكر. بالنسبة la pâte غادي نحتاجو بيضة وحده، شوية ديال الملحة، 80 غرام ديال السكر، 60 غرام ديال الزيت او الزبدة، 100 غرام ديال الحليب، العصير ديال الليمونه و le zeste ديالها، خمارة وحده ديال 8 غرام و200 غرام ديال الطحين. كنخلطوا هادشي كامل حتى يولي homogène وكنكبو في le moule. بالنسبة للفران فكيكون مسخن من قبل من فوق ومن تحت على 180 درجه. كنطيبوها لمدة 30 دقيقة. كيكون هذا هو ال résultat. سينوها حتى تبرد عاد ديموليوها. Après سقيتها بال sirop ديال الحامض والعسل، وكان هذا هو المنظر ديالها. كتجي بنينه وكتذوب في الفم ومنعشه بزاف. قولوا لي غتجربوها؟